مرحبا بكم ما كنتوا ساعة راهي الوحدة على جو راديو. رانا في برنامج الانترفيو. الانترفيو نستقبلوا فيه كما كل يوم شخصيات من كل المجالات، نستقبلوا شباب اللي يعملوا أشياء إيجابية في قطاعهم، في ربما أمور اللي احنا ما نعرفهمش كصحفيين، لكن هما يميتريزيو مليح المواضيع تاعهم وراهم يعملوا حتى دي سوبور في لي ريزو سوسيو ولا في ديجيتال باش يعرفوا باش راهم يديروا. اليوم راح نروحوا شويه لمجال الهندسه المعماريه. هناك شباب جزائريين اللي متخرجين غيسامون فريشمون من مدارس الهندسه المعماريه، وراهم يقرروا اليوم ثاني قرروا انهم باش يعملوا مشروع مع بعض في مجال الهندسه المعماريه. واليوم راني مع دي جون اللي قرروا انهم يأسسوا شركه ناشئه، ستارت اب اللي سموها 213 ديزاين ستوديو. بالانجلي ça donne 213 design studio. انتم سميتوها بالانجليزيه 213 213 design studio. 213 دونك ميديريين اي تو 213 لا باللغه تاعنا الفرنسيه وكذا. دونك 213 design 213. studio اللي كنا نحكيو عليها. قلت لها باللي شغل ترمي لو نون ان انجلي مي شوف La prononciation elle sera en français. en français. 213 اذا كيشوفوا الرقيق يقول لك 213. دونك راهو يهضركم تسمعوا الان في الصوت تاع سليماني عصام. نعم. مرحبا بك سليماني عصام. ما جيت وحدك، راك مع ولد عمري ابتسام. نشجع الاسامي طلعش اسماء و بالحمدي سميه. مرحبا بك بالحمدي سميه. قررتوا تمشوا في مشروع مع بعض. انتم راكم يعني متخرجين من المدرسة مدرسة الهندسة المعمارية بالعاصمة ليبو، وراكم تقرروا تاني في هذه المدرسة. والهدف تاعكم لهذه الشركة انكم تغيروا نمط التسيير ولا نمط يعني améliorer l'image de l'architecture et son rôle dans la société et aider à former de meilleurs architectes dans le futur. هدف كبير شويه. لا هدف كبير مي طموحنا اكبر. وي لانه احنا من ليدي تاعنا سي كو لي زونسينيون اللي قراونا يعطيهم الصحه اكسيتيرا. اون ا بيان ايمي لا فاصون دونت ils ont enseigné et on aimerait bien améliorer ça à travers bien sûr نجيبوا كيفاش نقولوا une nouvelle approche تاع جونيس تاع لا جونيس. باسكو حنايا نشوفوا كاين بزاف لي تيب داركتيكتور اللي راهم يديفلوباو. كاين لي لوجيسيال لا ميتريز دو لوجيسيال اللي ولات امبوسيبل دير لاركتيكتور بلا ما تميتريزي لوجيسيال اكسيتيرا. دونك ولي بروف تاعنا بيان سور لا ميتريز هذيك الديفير. وحنا quand on a rejoint l'université, notre but c'est de prendre ça en charge et bien sûr d'aller vers l'avant et de rectifier on va dire et d'améliorer ce qui a été déjà fait en Algérie. قبل ما نحكوا مليح على 213 ديزاين، حكيت لي على المقاربات القديمه في الهندسه المعماريه. وربما بلا ما نلوموا يعني لي زارشيتكت القدم ولا الاساتذه القدم اللي كانوا في وقت اخر وين ما كانش لو لوجيسيال وين ما كانش لو ديجيتال. اليوم واش تغير في الهندسه عصام؟ والسؤال موجه ايضا لزميلاتك، فواش تغير لما في الهندسه؟ هل مثلا كاين اساتذه قدم اللي مثلا ما يعرفوش يستعملوا دي لوجيسيال؟ Oui, évidemment, oui. La plupart d'ailleurs. Oui, la plupart ما يعرفوش يستعملوا دي لوجيسيال. Oui, parce que c'est des générations, c'est pas de jeunes générations, parce que l'EPO, elle a été créée en 1975. 75, ok. En 1970. La Oui. première promotion traduite en 1975. Oui. وكانوا في la promotion هذيك 5 architectes seulement. Donc en Algérie. اول برومو فيها 5 architectes. Oui, donc en Algérie, en 1975, c'était la première promotion d'architectes, comme il y a 5 architectes. Voilà, donc imaginez le nombre. باسكو الجزائري هذاك الوقت من غير يعني البنايات اللي كانت تبنيهم الدوله، لكن الجزائري البسيط ما كانش قاعد يسمع بالارشيتكت. فوالا ميم يدير كلش. ميم لو ستاتيو تاع الارشيتكت ما كانش كاين، باسكو كانت الاشتراكيه هذاك الوقت. وي الاشتراكيه ما كانش كيما في la fonction libérale. لا فونكسيون ليبرال دونك الارشيتكت ما كانش عنده هذيك القيمه هذيك تاع نروح عند ان اركيتكت يخدم لي البلان ويخدم لي كذا ونعطي له هو لا ريسبونسابيلتي اونتيير تاع لا ميزون تاعي باغ اكزومبل.
دونك مازال كاين اساتذه قدم اللي ماشي قدم دايوغ اللي دوكا. اساتذه اللي وي. ما يميتريزيوش نوفيل تكنولوجي في مجال الهندسه. حبيت نزيد نقطه برك بيان سور زيدي. بارابور لهذا لو سوجي دوكا تلقى دي زاركتيكت اللي راهم يخدموا شغل كوم دي زاركتيكت ديسيناتور صافي يخدموا عند دي زاركتيكت قدم اللي ما يميتريزيوش لي لوجيسيال دونك يجيبوهم بور ديسيني ولا بور travailler sur le logiciel. sur le logiciel Seulement. C'est-à-dire donc qu'il il fait fait pas pas le la travail technique. conception voilà le travail technique La réflexion conceptuelle. le Très bien. dessin. Juste باش نسمعوا بعضنا باسكو كاين بتي شوفوشمون مي بون سي انتريسون كيفاش كاين اون ليزون بين نوفيل جينيراسيون Voilà. اون اونسيان جينيراسيون نوفيل جينيراسيون اللي تعرف تستعمل النوفيل تكنولوجي مي القدم عندهم لا ميتريز اي ليكسبيريونس. هنا نجي عند ابتسام باش تحكي لي ان بو هل المناهج الدراسيه اللي كاينه في ليبو باغ اكزومبل ولا في المدارس الهندسه في اليوم في الجزائر هل تطورت مع تطور الهندسه المعماريه؟ هل اليوم الاساتذه كما انتم الله يبارك لكم اساتذه جون مي هل الاساتذه في هذه المدارس عندهم تصور على المناهج الجديده في بيان سور الهندسة. كاين شونجمون في المناهج باغ اكزومبل حنا لي بروف اللي كانوا يقرونا عندهم اون ميثودولوجي جوغ توجور كاين هذاك لو لا ديفيرونس جوغ نتا ايتيديون هو بروف جوغ كاين هذاك لو ستاتيو جوغ حنا دوكا حنا واش رانا حابين Oui. كوم دي زونسينيون جون ماناش حابين نخلوه هذاك لو ستاتيو بروف ايتيديون سورتو حنا في الدومين تاعنا جو كاين بزاف هذاك le retour à le va-et-vient bien l'étudiant صح. ou l'enseignant donc on voulait pas on veut pas genre casser انا وين قريت ما كاش كاع ردوا exactement حنا هذاك واش حبينا نديروا قرا اكزامان ورحت راح exactement فوالا حنا حبينا توجور داير دوكا مع لي زيتيديون نهضروا معاهم في لي ريزو سوسيو جور توجور ماشي زعما رانا في نديروا معاهم دي لاتولي فوالا انا في لاتولي دقيقه ماناش نسمعوا باسكو رانا في الاذاعه باسكو كي ما كاينش داير الكاسك وبعدك تسمعي باللي يا نشوف واش مو مي دوك نولي لك ماشي مشكل. وي كي نكونوا زعما في لاتولي وي دونك ماشي تحبس الترم دونك ابري زعما يبعثونا باغ ايميل باغ لي ريزو سوسيو كي يكون عندهم دي كيستيون ولا نقدروا نكومونيكيو معاهم ميم كيما قالت سمسم نخليها هي تكمل ليدي تاعها سمسم وي سمسم سمية. ايوا جو سي كوني باغ سيستم سمسم. اللي يقولوا سيستم والله يا اخي الشهرة. تقري انت ثاني وي. سمية ما يعطونيكش سمسم في هيا بيان اوكي تري بيان لازم ما يعطونيك هذا سمسم. ملي كنا نقراو الاسم دونك سمية باش تكملي الكلام اللي كانت تقول فيه ابتسام. وي حبيت انت سقسيتنا قلنا اسكو لو ستاتيو شغل اسكو الاركتيكتور تطورت ولا في المدارس Non, يعني est-ce في que المناهج l'enseignement تطور؟ منهج اكزاكتومون فوالا انا يبان لي باللي تطور ميم شغل لي بروف اللي قراونا ايتو شغل ما همش دي بروف شغل ستاغني في قعدوا في واش قراو ميم هما راهم يزيدوا ياميليوري وكاين دي دكتور وكاين اللي شغل خلاص راهم سي بون دي دكتور دي بروفيس كاين اميليوراسيون كاين دي Ils font des زابروش formations جدد à ايتو l'étranger. فوالا يديروا دي فورماسيون كيما قالت لك على ليترونجي Ils sont toujours d'actualité. Mais- toujours. مي المشكله انا تبان لي سي كو سور لو دومين بروفيسيونيل اللي ما كانش هذا التطور دونك حنا نقراو نروحوا حاجات دوك نروحوا للجانب العملي وهنا ماذا بيا نسمع اسماء اسماء في عمليا الجزائري ما عندوش علاقه وطيده مع الارشيتكت مع المهندس المعماري. ربما المهندسين المعماريين في الجزائر يتعاملوا اكثر مع المنشآت الكبرى يتعاملوا مع لما تكون فيه بنايات كبرى لكن الجزائريين Étatique. بارتيكولي زعما يحب يبني دار ماسون. يا هو يدير الفصاله تاع الدار مع مرته Mm. يا الماسون قال ماسون. بني لي ماسون يدبر عليه. ابوبري ومعك ابوبري على حسب البنيه ومعك تخرج شيء هكايا Oui, يشوه المنظر. oui, exactement. دونك انتوما مع هذا الواقع هذايا كيفاش ك ديزارشيتكت جدد واساتذه او ميم طون و بلوس راكم ماشيين في مشروع فكيف الجزائري في تفسيركم وعلاش ما يحبش يتعامل مع الارشيتكت بزاف؟ هذا البروبليم سي ان بروبليم كي تري ديليكا في الدومين داركتيكتور. عندنا مشكل كبير مع هذا الواقع. لو بروبليم سي كو كيما باغ اكزومبل كيما قلت بكري كان الجزائري يبني على حسابه ما يحوش ميم با لاركتيكت ومن بعد ان مومون دوني ليتا ا اكزيجي لي بيرمي دو كونستروير. دونك لازم لك لو بلان داركتيكت
pour avoir une autorisation pour construire le logement. كيما لاسيورونس تاع الفلاح Voilà. ندير exactement. اسيورونس برك Mais le malheur, واش ولاو يديروا ولا يجي عند l'architecte يدي le plan de l'architecte pour avoir le permis de ما يبنيش construire. كيما ما يبني كيما حب هو ما يبنيش كيما بنى له l'architecte. ولا Mais ça c'est un problème qui se pose. alors Alors انتم حنا تعطوا لهم ان اركيتكتور على حسابهم على واش راهم voilà حابين justement حنا dans notre boîte 213 design studio parmi les premiers objectifs تاعنا c'est quoi? C'est que لازم نقراو les besoins تاع l'usager algérien. Parce qu'à un moment donné, dans ma thèse de PFE, j'ai fait un questionnaire. Déjà, même il y a ce qu'on appelle la participation citoyenne, c'est-à-dire la participation تاع المواطن في la conception architecturale. يدخل روحه ماشي يدخل روحه يعطي رايه في la conception architecturale. Même bon, حنا رانا نهضروا على l'individuel. Même كي نخدموا مع l'État, c'est-à-dire le logement collectif ou la DIA اللي تبدا دوك ولا LPP. حنايا on aimerait bien تكون une participation citoyenne, c'est-à-dire si أنا واش نقول دائما نقول الى l'usager c'est-à-dire المواطن سكن المسكن تاعو ودار فيه تغييرات il a fait des modifications ça veut dire l'architecte il n'a pas réussi sa conception. Voilà. Donc on essaye حنا في la boîte تاعنا on essaye toujours de prendre en considération les besoins de l'usager تاعو مش تاعي انا en tant qu'architecte. مقاربه رائعه جدا واتفق معها لانه لما نشوفوا بنايه جديده دائما في اديال ولا في البي il y aura toujours des modifications. شغل اول ريفلكس اني ندير موديفيكاسيون Voilà. ميزا بار صبيغه هذيك ينكب الكوزينه نحي لي بالكون نحي لي بالكون. ايبا البارح باغ اكزومبل شفت اون بوبليكاسيون تاع في لاديال وحده تشكي كاتبه بوبليكاسيون جارها هي عندها الصالون تاعها مع الشومبرا الصالون تاع جارها لاصق في الشومبرا تاعها عندها نحى لي مور دوبل كلوازون دوبل كلوازون نحى لي مور دونك تشكي دونك راح شكل ديال فوالا سي بون تما شغل ولا عندها في الدار. دونك سي دي ترافو اللي يقيسوا في الهيكل هذاك اللي يكون متبني على معايير معينه. دونك الجزائري لما يدخل روحه في هذه الامور ولا صاحب المسكن ندخلوه في مشاكل. ف هذا مقاربه دي عجبتني تحت البنايات العموميه. حنا كوم دي اركيتكت المسؤوليه تاعنا الاولى il faut très bien étudier les besoins de l'usager avant de concevoir le logement ليه لازم نديروا لوجمون على قيسود. Très bien. Surtout مع البارتيكولي كي يكون كوليكتيف شويه صعيب باسكو يكون عندنا دي بروبليم دي سيرفاس يكونوا اكزيجي علينا اكسيتيرا. مي في الانديفيدوال ما عندناش هاد لي زيكزيجونس دونك نقدروا نديروا له لي بوزوان تاعو. والدوزيام اللي لازم يكون قوانين صارمه كيما هاد السيد اللي راك تقول قسم ودخل عند الجاره هذا لازم يكون عنده قانون صارم. انا نقدر نقول يكون قانون يتنحى له لوجمون كاريمون باش نولوا نحترموا القوانين هذه ونولوا نديروا بنايات طبعا يعني كما نقولوا دين دو سونو. انا بدا بيا نسمع عصام في سؤال اخر واش العلاقه بين الهندسه المعماريه والتهيئه العمرانيه؟ اسكو كاين بيان سور باسكو ما تقدرش تكون اركيتكتور بلا اوربانيزم. ديجا هذا هو البروبليم تاعنا في لا دي ال ولا كي نبنيو ماس اون ماس نبداو نبنيو لو لوجمون اون ماس واش على فان واش لو ريزولتا كيما اون برون با لوربانيزم اون كونسيديراسيون تولي عندنا اون فيل دورتوار كيما سيدي عبد الله. تسمى نروح نرقد في الليل نوض الصباح نروح نخدم في القبه في الجي سونتر اكسيتيرا نعاود نولي العشيه نتعشى من بون 2 زور تاع سيركولاسيون راك تعرف الجزائر ومن بعد نتعشى نرقد اكسيتيرا اكسيتيرا. ما كانش هذيك لا بريزونس دون لا فيل ما كانش اون في دون لا فيل نوفيل اكسيتيرا. دونك هادي سا كري ان ديسفونكسيونمون انتر لاركيتكتور اي لوربانيزم اي هكذا من بعد لي فيل تاعنا نو سون بلو فيفونت. علاش في الجي سونتر تحس اون في من الصباح للعشيه بورتون واحد ما ساكن بورتون لو تو دو بيرسون اللي ساكن تماك حابط بارابور دوتر بارتي ولا دوتر كومون تاع الجي. دونك سي سا لو بروبليم سي كون برون با اون كونسيديراسيون لو تو دو مارشابيليتي باغ اكزومبل. شحال نقدر نتمشى في هاد لافيل ولا اسكو نقدر نتمشى في لافيل. سيدي عبد الله باغ اكزومبل سي اون فيل اللي جايه شغل في جبل دونك عند الطلعات والحبطات اكسيتيرا. الجي كيف الجي تشوفها سي اون بونتيلي ملي اكسيتيرا. بصح الناس علاش تمشي في الجي وما تمشيش سيدي عبد الله؟ باسكو كاين سكون ابل دي سيكونس اوربان. لي سيكونس اوربان نبدا لك باغ اكزومبل من لا باس كاسبا ولا مساحه شهداء. شهداء سي لا غروند بلاص. ومن بعد تبدا لي زابيتاسيون ولي ماغازان تحتها. دونك سي دو فونكسيوناليتي والاخر سي ان اسباس بوبليك لساحه شهداء. ابري واش نصيب من مورا سكوار مور سكوار نزيد نافونسي نصيب لا بلاص امير عبد القادر. دونك يا توجور لي اسباس بوبليك هادو كي فون كي كري لي سيكونس ا شاك فوا يجذبوا الناس. هادي في الاركيتكتور كولونيال بصح غير نروحوا لاركيتكتور بوست كولونيال ولا الاركيتكتور اللي تبنى اكطوالمون
سي بغير لابيتاسيون شويه اسباس تاع لي جو تاع الدراري ومن بعد من بعد مسيد. بصح اسمح لي ربما هاد الامور راهي كاينه لكن ببطء. وعلاش مثلا هناك مشروع تاع الجامعه في سيدي عبد الله اللي راهو قريب يكمل. ربما من ناحيه لي لوازيغ صح ما كانش بزاف، لكن ربما كانت فيه حاجه ملحه في مرحله من المراحل باش الناس تسكن، حاجه كانت لازم ضروره اجتماعيه. صح. ومن بعد بالك هاد الامور وي لازم تكون يفو كي لي دي لوازيغ باش انت كيما قلت لي هاد لي سيكونس لي سيكونس urbaines هادو urbaines فوالا. les séquences urbaines هادو تاني c'est des endroits où on peut créer des équipements publics اللي هما يجيبوا الغاشي. باغ اكزومبل كي تروح السكوار اون فاس لي واش كاين تياتر ناسيونال دالجي، دونك هذاك كي يخرجوا الغاشي دونك سا كري هذاك لو موفمون. كاين قدامه قهوه اللي معروفه طونطون فيل، دونك on voit qu'il y a une fonctionnalité اللي تخلي la ville toujours vivante. كي دير انت ان اسباس بوبليك اون فاس وكاع اونتوري ليه غير لا زابيتاسيون ما كانش موفمون. تروح ليمير عبد القادر اون فاس ليه واش كاين لا بي سي، كاين اسمه كبار فوالا الملك. دونك كاين اون فونكسيوناليتي كوميرسيال ادمينستراتيف كي كري هذيك فوالا. كاين ناحيات وخاصه الموقع تاع يعني الجزائر الوسطى اللي يخلي كل طرق تؤدي الى الجزائر الوسطى. صح. يعني ستان بوين شوت. حنا في اليوربانيزم نعيطوا له ليبر سونتر. داك. ليبر سونتر دالجي سي هو اللي فيه كاع لي فونكسيوناليتي ولا لي زيكيبمون برينسيبو تاع كو سوا لا ولايه ولا لي بانك لي غروند بانك كذا اكسيتيرا. دونك سكي من فيغ ان سول بوين. ابتسام منذ الاستقلال ما عندناش طابع عمراني جزائري خاص بنا. يعني نتفكر انا واش عندنا يعني كم مدن اللي عملناهم من غير المدن الجديده هذه. بوينه سيدي عبد الله ولا مدينه جديده علي منجلي في قسنطينه حتى وين كانت معيش ما كانش اون توش الجيريان فريمون في هذه المدن، لكن وراه الطابع الجزائري. البروبليم راهو في لا كولتور. لي زالجيريان ما عندهمش لا كولتور دو لاركيتكت عندهم. دونك سكي في من الكولونيزاسيون جات ولاو يخدموا لا كونتيتي اي نون با لا كاليتي. صح وي. دونك بويس كاين لا كريز تاع لي لوجمون ولاو يخدموا لي كونتيتي دونك يخدموا هكا سون ايتودي وي الطابع الجزائري. هذا واش وصل ما تكونش عندنا طابع خاص تاعنا. سي بور سا باش على هذيك باسكو يخدموا لا كونتيتي نون با لا كاليتي. يخدموا لا كونتيتي مش انا عندي ان اوتر بوين. تفضل. وي نقول باللي l'Algérie passe par une crise identitaire. وي علاش باغ اكزومبل دوكا نشوفوا في لي ريزو سوسيو. راني نحوس على واحد الصوره تاع اسمح لي مانيش مامز اللي خرج واحد الوقت تاع البنايه الجزائريه كيفاش يعني تاع البريك راني نحوس عليها وفوقها روض هذيك بارابول وسيمبول هذه اكزاكتومون سي لا ريبريزونطاسيون تاع لا كولتور l'اركيتecture algérienne. Oui. Le problème c'est qu'on passe par une crise identitaire. نعم. L'architecture c'est une réflexion Oui. À 100% de la société. Qui تكون une société organisée عندها l'identité باينه etc. ça se reflète في l'architecture. نعم. كي نشوفوا باغ اكزومبل الطابع تاع l'architecture traditionnelle منها تاع القصبه باغ اكزومبل تاع غردايه etc. ça veut dire c'était une communauté كانت عندها la culture تاعها باينه. باغ اكزومبل الحايك اكسيتيرا المراه دونك مستوره توجور بهذاك الحايك اكسيتيرا. سكي سي ريفليتي في الاركيتكتور اترافير لي فاساد افوغل اي لانتروفيرسيون دي ميزون. ما عندهم توجور لو باسيو انتيريور. علاش؟ باسكو المراه هي اللي توجور داخل في الدار. دونك نغلقوا الكونسيبت تاع الحرمه ترفليتا فاش في الاركيتكتور في الدار كيف عند لي موزابيت اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك يا توجور اون ريفليكسيون. حنا كي نشوفوا دوكا la réflexion de l'architecture راهي تترفليتا directement في les maisons. Donc ce n'est normal que si on n'a pas هذيك qu'est-ce qui est reflété par exemple في l'architecture actuelle. واحد اللي يدير 5 حوانت لتحتها ويدير 4 ايطاج وسي جو كاري وما يسبقش. يدير لي بالكون باش ابخي يغلقهم بالمشلار. نو واش كنت تحكوا على من تحت الكراجات ديجا بور ابوي واش قال عصام ديجا بوزون ايكونوميك. فوالا ديجا يقول ابن خلدون في المقدمه تاعو يقول باللي العمران اساس المجتمعات. دونك يا اون ريلاسيون ديريكت اونتر لوربانيزم العمران والمجتمع ولا سوسيتي.
واش مع كنت تقول المجتمع. انت واش كنت كنا ندخلوا زعما اجتماعيا واش كنت تقول بلي الجزائري شوف يكون عنده قطعه ارض تاعو وحده ملكه واش يدير فيها يروح يبني فيها كراجات من التحت ويبني دارو من الفوق كراجات من التحت سيكواس يجيب الناس لعنده تولي دارو ماشي حر فيها ما يوليش كونفورتابل فيها صافي الجزائري دوك اكطويلمون في لا سوسيتي اي بريفير الدراهم على الكونفور تاعو اكزاكتومون هذه صح دوك هذه يدخل غرباء للدار يعني في Exactement. كاين ميم الناس بون كي تحكي لي على كاين ان بوزوان ايكونوميك ديجا ميم ديجا انا كيفاش انا جو ليكسبليك مانيش ارشيتكت ومانيش مختص في علم الاجتماع لكن كملاحظ ولا كصحفي عندك حوانت باسكو هناك داعي اقتصادي ومن بعدك من الفوق كان 3 4 ايطاج باسكو عنده دراري لازم يزوجهم لازم يدير دي فوالا دونك هذه سمعتها كلكو بار دونك زوج الزبير يزوج زبير ويزوج حميد ويزوج عيسى وكذا وكذا دونك عندك كل ايطاج يقدر يقسموا دو بارتي دونك شاك ايطاج سي دو ابارتمون F3 دي F3 et voilà donc c'est concentré c'est moche بالك هذه تالمون شو لا سوسيتي دخلت في اليوربانيزم الاركيتكتور اون كري احنا في الجزائر ان تيب دو لوجمون ما اكزيستي في اوكان بي في العالم احنا نهار والله شوف احنا نهار بدينا نقراو الاركيتكتور بدينا نقراو لابيتا علمونا بلي كاين 3 تيبولوجي دابيتا في العالم كاين لابيتا انديفيدويل اللي هو احنا معروف عندنا باسم الفيلا في الجزائر لابيتا انديفيدويل تاعك حر فيه كاين لو لوجمون كوليكتيف اللي هو الباتيمون وكاين لو لوجمون سيمي كوليكتيف لوجمون سيمي كوليكتيف حنا ما نخدموش في الجزائر بزاف يخدموا في كندا اي تو لي بي هادو اللي عندهم بزاف لي سباس واش يخدموا لي سيمي كوليكتيف سي كوا سي دي ميزون انديفيدويل بصح عندهم دي اسباس كومان زعما عندهم اون بيسين كومين ولا جاردان كومان دونك يشاركوا في حاجه تاع لو كوليكتيف اي لو انديفيدوال اون ميم طون هذا التيبولوجي اللي في الجزائر اللي بارتمان فوق بارتمان بصح هو تاعو وحده ما تكزيستي في حتى بي هذه سي اون تيبولوجي كرياوها لي زالجيريان هذه انا كي درت لا ريشيرش دو ماستر تاعي c'était sur la consommation énergétique par typologie d'habitat en Algérie. Donc les répercussions écologiques, منهم la production carbone. كي بديت نحوس في لي تيبولوجي لحقت بون هاد لي 3 تيبولوجي قريناهم اكسيتيرا ومن بعد كاين هذيك التيبولوجي اللي توجور يبني فوق عاو كمل بريمير دخلوا له دراهم دار الدار الاولى بدا سميتو كاريمون زدتو في الماستر باسكو جي با تروفي واش ندير زدتو جي ديفيني وشنو هو لي كريتير لي كاركتير تاعو ودرت لا كونسوماسيون انرجيتيك تاعو سميتو لابيتا انديفيدويل ايفولوتيف سما واش يدير راهو يبدا بالانديفيدويل يبدا فيلا وحده هكذا ويبدا يزيد حتى يولي كوليكتيف يولي ا دي ال قابل للتطور قابل للتطور نسمع سوميه باسكو سي فري كي نشوفوا قاعدنا في لا فامي تاعنا اون اكسبيريونس هكذا انا مثلا عندي الجد تاعي في الخمسينات ولا في الستينات بدا يبني دار ليطاج الاولاني ما بداش ايطاج يعني بنى فوق هضبه صغيره هكايا لي بيلي هبطهم مليح دونك دار نيفو هكا سكن فيه ومن بعدك واش دار زاد بنى من الفوق ماك احتاج حوانت معك فوق الهضبه اللي بناها يعني حفرها ودار حوانت من تحت دونك روزمون لي بيلي كانوا حاجه اختراع ديالو اكزاكتومون البنيان ما يحبش باك يلحق مومون دوني وين واش دار كرا ليطاج هذاك الاولاني باش يقدر يزيد يبني نوت ايطاج دونك دوكا راهي فيلا تشوا دوكا راهي فيلا باسكو مي صح هذيك الفيلا ما عندها اوكين كويزيون بيناتها ما كانش هذا المرسوم اكزاكتومون شاك ايطاج فونكسيون وحده كل واحد ما كانش من بعد زعما تحت دار صالون فوق يدير زوج شنابر نو كاين لي سانيتير كاريمون بلا فوالا سانيتير شغل سي فري سي العقل تاع الجزائري كي تخليه يبني لك يبني على حسب الحاجه تاعو مي لو كونفور زيرو دونك انت كي تخرجي برا سوميه كي تشوفي ان بو الاركيتكتور تاع برا كي تروحي مثلا بلا ما نسمو باش مع الناس ما يزحفوش علينا كاين دي كارتي عندك اون الي هكذا سي دي فيلا سوا ديزون لاصقين مع بعضهم لي بالكون خارجين على الطريق ماكلين من الطريق من الفوق ما كاينش تروطوار سي اوميد شميسه ما تلحقش ما كان غيا فوالا ما كان ماشي مسبوغه الحاله دونك انت في رايك وشنو هو الحل لهاد الاحياء هل نعاودوا نريبوهم هادشي امبوسيبل اسكو قابل نعاودوا نرقعوهم على حسب تصورك ولا جو سي با ولا كاين حل واحد اخر بيان سور كيما قلت ماشي نريبوهم كاين حلول بيان سور كاين في الاركيتكتور ولا في الوربانيزم حاجه اسمها لا ريستركتوراسيون دو لا فيل
دونك اعاده تهيئه هيكلة. اعاده تهيئة. الهيكله مهم. فوالا ولا تهيئه تاع المدينه هذيك. دونك نقدروا اي مدينه نقدروا نعاودوا نردوها نجددوها. شابه شويه. بيان سور ايه. وكما قالت لك الاسماء كما قالت مقبل تبان لي باللي الحل في انه نديروا لا بارتيسيباسيون سيتويان. هذيك المدينه ولا هذاك الحي اللي حابين نعاودوا نهيئوه نسيو نشاركوا فيه سكان الحي هذوك. قال يا الجزائري اروح فهمنا انت كيفاش راك حاب تسكن ونلقاو لها حل. فوالا واش شفت هذيك حاب قالت لك وشنو. لا كريز ايدونتيتير هذيك لازم فوالا. نيتوديوها إيه. افيك بلوس دو وي بلوس دو ديتاي. وي. هاد لا كريز ايدونتيتير سمحوا لي راح معليش فازي لا كريز ايدونتيتير هذه راهي شغل كيما قال لك يتبان في شخصيتنا حنا شغل لي زالجيريان ماناش فاهمين روحنا ما هو قبيلي ما هو شاوي ما هو عربي. في الهضره ديجا نهضروا شويه عربيه شويه فرونسي دوكا اكطوالمون راهم يخلطوا ثاني شويه اونغلي دونك ليدونتيتي تاعنا ماهيش باينه. وفي الديزاين باش ما نحكوش على الاركيتكتور مي الديزاين داخل الدار هل الديزاين الجزائري ديجا الجزائري يحب يكدس بزاف داخل الدار وي. لازم هذيك خزانه كبيره ولازم وعلاش اون ني با دون لا ليجيرتي وعلاش اون فو تو فير دون اون ميزون او بوين وين اون بو بلو مارشي داخل الدار. فازي سؤال مفتوح جوست تحبوا تريبونديو عليه كاع ريبونديو عليه كاع. معليش تعاود السؤال شغل لو ديزاين تاع الجزائري داخل دارو يكدس بزاف يكدس بزاف داخل الدار يا توجور كاين توجور خزانه كبيره مثلا ميم كي تشوفي مع لي شومبر هادو تاع لا ديال ولا تاع البي بي جانو سون لي شومبر صغار يعني 3 في 3 دونك الواحد ما يقدرش يدير اون شومبر كيما يحبيتو دونك il veut toujours ramener des choses كبار الحاجه صغيره الوغ كي نشوفوا حنا باغ اكزومبل في لي ريزو سوسيو دوكا مزيان كاين لي ريزو سوسيو الانترنت نشوفوا كي تروح للجابون ولا كي تروح حتى لفرنسا ميم سي عندك 30 متر كاري 40 متر كاري في الدار مي الي كومبليت يعني سي تو تي كالكولي وعلاش حنايا ميم كان يعطونا 200 متر سي احنا عندنا الخرده الخرده عندنا الكونسيبت تاع الخرده خرده فوالا ما تبقاش ايه الجزائري يحب توجور يخبي حاجه قديمه ما بيش عنده لا نوستالجي هذيك ما يرميهاش خليها الباطا تخليها بالك دير فيها حاجه سلم خليه يدير فيها حاجه. انا سكو جي ايتي كونفرونتي اسمح لي ميم التلفزيون كاين الياس كينشرو تلفزيون حنا لي زالجيريان خلوا هذاك التيكي هذاك الزاويه القائمه هذيك ما ديروا فاش 40 بوس 40 بوس توجور من الفوق كونفرون با على لا غير دابا نتعاملوا مع التلفزيون على اساس انها ديكور ماشي نشوفوا فيها التلفزيون ديكور Eh ben, j'ai été contacté par des clients pour faire le design intérieur. Justement, tu as des appartements, par exemple, واحد شرا appartement LPP ولا عطاو له LPP etc. حب يعاودها من الداخل، حب يدير صبيغه واش من كولور etc. Eh ben, il y a toujours le rôle important تاع المرأة وتاع مرته ولا تاع مولات البيت etc. اللي يلعب une importance primordiale. وتماك c'est elle qui impose زيد لي هادي وزيد لي هادي وزيد لي بزاف اسمه البلاكار. علاش؟ باسكو الجزائري عمره زعما ما يسكن هذيك الدار وحده ولا لازم يجي يباتوا في عرس دونك يدير في بالو بلي لازم اسمه لي بلاكات كذا لازم يدير في بالو بلي الماعن يشري ماعن كبار هذيك تاع العرس. المراه كي تزوج تجيب معاها فورغون تعمل بلي لك الدار 15 تدخل راجلها من كوب فيابانات غير صح. الى الاحمر جزائري دونك هذيك العقليه تاع الجزائر تاع بريباري هذيك العقليه تاع جو سوي توجور بريباري اي ايفينمون ولا راني هنا عندي 7 سيرفيس تاع قهوه عندي ما تحوش هي زعما تحق تاع ولادها تاعها وتاع ولادها سي بون نو يا توجور هذه سي كيك شوز دو بوزيتيف اللي ما تصيبوا في الخارج. في الخارج على بالك عايشين 3 عباد 3 كيسان تاع قهوه 3 كيسان تاع قهوه 3 طباسه 6 اذا زعما تهبل باسكو دايرين طابله تاع 6 اون كاي انفيتي اصحابه ما كاش كاين 6 يجي واحد قال ما عندناش نو سي فري حنا ما نحبوش اشتراكيه كما يقول لي سي فري بالك ثاني ميم انثروبولوجيا ولا سوسيولوجيا عندك الجزائري دائما ما عاش نقولوا في السابقه عايش في ان تيران فاست وين عنده لي تساع وين تعيش لا غروند فامي يكونوا ماشي كيما دوكا راهم دي بتي فامي سا دوموند كاين الحاره كاين دونك
بالك Mais l'Algérie le concept تاع الخردة ça a toujours été. c'est toujours oui Oui. exactement Ça a tout déjà même كان تشوف لي كونسيبسيون زعما تاع لا ميزون كابيل بكري كان يبنوا غير بالطوب oui تشوف باللي عندهم دائما هذيك السده من الفوق باش السدة. يحطوا فيها الخرده c'est vrai. شوف لي ميزون دي بالي في لا كاسبا سي دي بالي تلقى كيف عندهم ان اسباس دو رونجمون دائما كاين وكاين بزاف السدة باسكو كيما قلت حنا لي زاجيريان كيما قلت دائما لازم لها فراش زياده باش يجي الضيف حنا عندنا الكونسيبت تاع مضيافين ما نعيشوش صح. وحدنا ما صح. نحبوش نعيشوا صح. وحدنا دونك هذه بصح هي توجور ان ريميد كيما نقولوا كونترير حنا اون فو غاردي لو مود دو في الجيريان اون فو كيما قال لك اون فو رونفورسي ليدونتيتي الجيريان بصح كيما قلت داخل الدار نديروا لهم يفو برك كونتاكتي لي بروفيسيونيل دو دومين Bien يلقاو لكم parce حلول que vous pouvez adapter les besoins تاع l'Algérien même oui ماشي نقولوا ما في الديزاين انتيريور اسمع بلا ما نهضروا على لا كونسيبسيون ماشي نقولوا بليك الخصوصيه هذه الجزائريه محسوب سلبيه نو خصوصيه اللي بالك شعب اخر عنده خصوصيه اخرى عندها ايجابيات وسلبيات والخصوصيه تاعنا فيها ايجابيات وسلبيات لكن كاين حلول بيان سور هندسيه بيان سور اللي يفو كل جوست شيء كونتاكتي لي بروفيسيونيل دو دومين اكزاكتومون سي حكيتي لي على الخرده جاب لي غير حنا اللي عندنا قشبيع برا ما وكلش باليش 200,000 كيش 200,000 فيها والو يضربك للراس يضربك للراس يعني دارك يبيعها لك في نورمال 200,000 جوستومون هذه تاع القشبيع بالك ايور كاين ثقافه اخرى وين تلقاي ناس يحطوا قشهم برا فوالا يحطوا يديروا في قشهم برا دريسينغ والناس يجيو يرفدوا غراتويتمون الاخر احنا عندنا لو كونسيبت تاع قشبيع خاطرش كاين بزاف خرده وكاين بوتيتر اون دوموند ان بو بلوس على الاشياء المستعمله دونك راهم هنا هاد اصدقائنا ما نعرفوش منين يجوا هادو واللغه قشبيع تاعهم ما نعرفوش اللغه تاعهم سي دي الجيريان نحبهم بصح والله ما بالي تسمع لا فوا تعرف باللي تاع البيع وخلاص مي يبيع غير كيما كان اون طابل اون تري بال طابل وين نخدم جا قشبيع قلنا له كان اون طابل تحب تديها حب يديها 200,000 200,000 200,000 والله مش 200,000 والله 200 ايه 200 ايه 200 حب يديها 200,000 قلت له ما تسواش 200,000 قال لي لا 200,000 قلت له خلاص صاحبي تاعي قلت له ندي عليك 350,000 ونديها لواحد الفاميليا ما عندهمش باسكو طابله تسوى 700 800,000 الدار في حاله داها 350 فينالمون كي شاف بالك زيار. قلت له 500,000 زعاف قال لي ماما ما ديرش هكذا ماما 200,000 قال لي انا كنت مساوي معاه قلت له انت ثاني راك بون عاد انا نقصروا برك مي جوست فوالا يا دي بوزوان هكذا داخل في لاميناجمون ولا في الديزاين اللي الواحد يقدر يتكل على مهندسين كيما نتوما بون نتوما عندكم جانب اكاديمي وعندكم جانب مهني دونك نحكوا شويه على الجانب المهني دونك 213 ديزاين درتوها مع بعض كانت الفكره تاع شكون؟ الفكره تاعك دونك هي الفكره من بدات في الكونفينمون الكونفينمون هذا كيما نقولوا اسمه ما فيش غير نيجاتيف كان فيه البوزيتيف منهم ديفلوبيت لي كاباسيتي تاع لي لوجيسيال اكسيتيرا وقلت بوركوا با ديفلوبي لا بريزونس فيرتوال تاع الخدمه اللي راني ندير فيها اون فريلانس اكسيتيرا ونبوبليها في لي ريزو سوسيو في لو سيت انترنت دونك جي كريي تو سا اكسيتيرا ومن بعد افيك بيسك جي ان بوست en tant qu'enseignant قلت pourquoi pas faire des lives faire des lives et inviter des personnalités ou des architectes algériens que ce soit ici ou là à l'étranger et parler sur des sujets que ce soit الخدمه هنايا في الجزائر des sujets comme la consommation énergétique etc ومن بعد جات l'idée de travailler avec l'équipe اللي معايا خيرتهم ولا تلاقيتوا ولا كان عندكم on est des amis depuis كنا نقراو في ليبو دونك ملي كنا نقراو في ليكول دونك انتم راكو اسستوا مكتب ولا مازال pas encore رانا اون بلان ستاج c'est un objectif très bien donc un parmi nos objectifs بصح كيما كان يقول لك كي هو il a lancé la boîte pourquoi déjà on est des amis en plus كي تخرجنا chacun il a emprunté un chemin professionnel différent de l'autre donc on a des expériences différentes d'accord donc نقدروا c'est-à-dire on peut dire qu'on est une équipe pluridisciplinaire جاوكم طلبات oui طلبات وكل واحد عنده في الدار يخدم اوكي احنا سيكو on travaille avec des partenaires par exemple اذا جانا un permis de construire par exemple عندنا des partenaires des bureaux d'études اللي نخدموا معاهم احنا on fait le travail on le fait en freelance et le bureau d'études bien sûr et on collabore avec le bureau d'études ou l'entreprise de réalisation ou l'aménagement d'intérieur par exemple l'ameublement etc donc on a des partenaires avec lesquels on travaille entre autres حنا هاد la boîte ماناش حابين تقعد غير في les réseaux sociaux في السيت internet on a plusieurs buts on a à court terme à moyen terme et à long terme نخلي ابتسام le court
تحكي على لو كور لو مويان لو لون. دونك ا كور تيرم حبينا نديرو بون لي بروجي اللي رانا نديرو فيهم دوكا اللي راهم اكزيستون دوكا نزيدو نوسعو فيهم. باغ اكزومبل نديرو دي فورماسيون سور دي لوجيسيال ولا دي فورماسيون سبيسياليزي في الاركيتكتور. باغ اكزومبل حبينا نديرو دوطخ لوجيسيال ونديفلوبي بلوس لي لوجيسيال اللي نخدمو عليهم. هذا كورتا مازال هذا كوتي فورماسيون حابين ثاني نديرو دي فيزيت باغ اكزومبل دي فيزيت غيدي بور لي ستوديون ان اركيتكتور. هذه اون اكسكلوزيفيتي تاع جو راديو Oui, مازال ما exactement. لونسيناهمش. مازال ما Ah oui. وي دونك دي فيزيت غيدي باش لي ستوديون يقدروا Pas que pour les étudiants, même pour les touristes, etc. Mais كي يكون عندك ان جيد اركيتكت كونيسور على واش يقول لك ماشي كيما دير وحدك ولا يكون عندك un طبعاً، guide qui طبعاً، est pas طبعاً، connaisseur. طبعاً. هذا ا كور تيرم. بصح اسمحي لي ليتيديون اركيتكت راح يشوف لا فيزيت غيد هذيك ماشي كيما ان توريست. Oui, Non, bien sûr. sûr. باسكو Oui, bien حنايا sûr. حنا في الدومين تاعنا حنا ملي دخلنا ليكول وشاك اني نديرو دي سورتي بيداغوجيك دي سورتي شاك سيمين شاك ان موا يخرجونا هكا دي فيزيت نشوفوا باسكو صح تقرا على لا شوز بصح كي تشوفها سي اوتر شوز ماشي كيما تشوفها تقراها دون ان ليفر ولا. دونك سي بور سا حنا بور نو لي اركيتكت لي سورتي هادوما بيداغوجيك ولا سور سيت سي سي بيان C'est سي important, بيان. oui. دونك C'est هذا سي ا obligatoire. كور تيرم ا موين تيرم. À moyen terme, c'est officialiser la boîte, c'est-à-dire avoir un agrément, être des architectes agréés par l'État et passer du monde virtuel Au monde réel. Au monde Monde réel. Et c'est là qu'on vise. Principalement, on va viser la vision اللي عندنا. Donc, on va appliquer, par exemple, on va toucher à l'ADL. Notre but ultime, c'est l'ADL, puisque هو اللي راهو dominant sur l'urbanisme algérien. Et bien sûr, refléter هذيك l'identité اللي نحكيو عليها et l'étude تاع l'Algérien ses besoins sur l'ADL. Et bien sûr, on veut pas faire le من برا ولا copier-coller. بداخل؟ من البرا ومن للزوج. الداخل للزوج باسكو الاركتيكتور ماشي غير من البرا ولا من الداخل. من الداخل ça appartient au propriétaire. من البرا ça appartient au public, À la ville. à la ville. Donc c'est une propriété publique, c'est une propriété تاعي تاعك etc. كي تمشى هذيك عينك واش راهي تشوف ça t'appartient. Exactement. Donc هذه on veut toucher à ça et on veut bien sûr améliorer l'ADL et tout ce qui est projet collectif ici en Algérie important aux Algériens. À long terme. À long terme, Inch'Allah, bon, puisque on est dans le domaine académique, on est des enseignants, voilà. Donc, on vise, Inch'Allah, à faire une école ou un institut d'architecture. Ah, Le premier institut ou la première école d'architecture Privée. voilà, reconnu internationalement. Donc, voilà. Oui, c'est bien. وفيها كامل les spécialités d'architecture. انا صراحه نتمنى لكم كل التوفيق لانه كي نشوف الاراده تاعكم والحماس شيء يفرح وشيء يخلينا نتوقعوا كل هذه الاهداف بالمدى القريب المتوسط البعيد ولا ما يهمش. مي ليسونسيال كاين دي زوبجيكتيف اللي راكم مشتركين فيها انتم كاع مع بعض. انا نتمنى لكم التوفيق. فرحت بزاف باستقبالكم في جو راديو وان شاء الله كل ما يكون جديد نستقبلكم بكل سرور ان شاء الله. ان شاء الله. يعطيكم الصحه. كلمه اخيره بالنيابه على الزملاء. أنا نقول voilà. Merci beaucoup pour l'invitation. Ça fait plaisir d'avoir des genres de plateaux et d'espaces où on peut partager nos idées, partager nos ambitions bien sûr, avec l'Algérie, l'Algérien. Et voilà, je نتمنى لكم كاع التوفيق. ان شاء الله ان شاء الله. يعطيك الصحه. عصام، ابتسام، اسماء، سميه. احفظ فينا مو الاسامي كلهم. نتلاقاو بكم. الله يسلمك. يعطيك الصحه. نتلاقاو في حصص اخرى من برنامج الانترفيو على جو راديو. تلقاو الحصه هذه في القناه تاعنا تاع اليوتيوب. مع السلامه.